السلام عليكم ورحمة الله. ايه هي الأطعمة الممنوعة للحامل وخطيرة على صحة الأم وصحة البيبي؟ أول حاجة معانا الكافيين. الكافيين اللي هو الشاي، القهوة، النسكافيه، المشروبات الغازية. يعني يا جماعة لو انتي يعني متعودة ان انت تشربي فنجان قهوة الصبح او كوباية شاي او كوباية شاي بلبن ايا كان بتحبي تشربي، فيستحسن يكون بنسبة صغيرة جدا، يعني ما تتعداش 150 ملي في اليوم. يعني فنجان صغير قهوة او كوباية صغيرة شاي. والمشروبات الغازية يستحسن ان احنا نبعد عنها في اول الحمل، ولو هتشربي اشربي كمية قليلة جدا. تاني حاجة البيض اللي هو نص سوا، البيض المقلي اللي هو نص سوا. في ناس كتير بتحب البيض يكون نص سوا، ما يكونش مستوي قوي. ده خطير جدا جدا يا جماعة للمرأة الحامل، لان هو بيحتوي في الوقت ده على بكتيريا اسمها السالمونيلا، ودي خطيرة جدا لصحة الام ولصحة البيبي، وممكن تعمل لا قدر الله اجهاض. فنبعد عن البيض الايه، النص سوا، ويكون مستوي كويس، يكون مسلوق مستوي كويس، او يكون مقلي مستوي كويس. تالت حاجة الكبدة. الكبدة يا جماعة ما تتفضلش قوي للحامل، بس عادي انا وانا حامل كلتها، يعني مش اللي هي منعتها، بس مش كتير. هي كده كده الكبدة مش في حياتنا كتير، بس بنسبة صغيرة، يعني بنسبة ضئيلة شوية، يعني مرة او مرتين او ثلاثة في الحمل كله، لكن مش كتير علشان هي مش مستحبة في الحمل. اللحمة والفراخ النية دي رابع حاجة معانا. اللحمة والفراخ اللي هي مش مستوية برضو، اللي هي ممكن تكوني مستعجلة او ايا كان، فما يعني ما ينفعش ناكل اي حاجة يا جماعة نص سوا او نية، لازم نتأكد من سواها الكامل، لان هي في الوقت ده بتحتوي على بكتيريا كتيرة جدا ضارة جدا جدا بالصحة عموما، فما بالك بالحامل والبيبي اللي في بطنك. رابع حاجة الخضروات والفاكهة اللي احنا بناكلها لازم تسولة كويس جدا ومنقوعة يا جماعة في مية وملح او مية وخل. لازم تنقعيها شوية، يعني ربع ساعة نص ساعة قبل الاكل، لان هي بيبقى عليها بكتيريا وميكروبات ما بتموتش الا بالخل والملح، يعني يا الخل يا الملح. فلازم نهتم بالمعلومة دي كويس في حياتنا، وخصوصا وانتي حامل. خامس حاجة معانا يا جماعة احنا اتكلمنا فيها قبل كده، المشروبات الغازية. المشروبات الغازية ما بتبقاش مستحبة قوي للحامل، او بالرغم ان في ناس كتير قوي ما بتعرفش تعيش من غيرها، يعني بتبقى اللي هو بعد الغداء بعد العشاء بعد الفطار، بيبقى فيها نسبة أملاح عالية ونسبة سكريات عالية ومواد حافظة كتير. ف يعني زي ما قلنا كوباية صغيرة، لأن هي من أخطر الحاجات اللي هي فيها الكافيين. يعني الشاي والقهوة والنسكافيه ممكن نقلل منهم، بس يا ريت المشروبات الغازية نبعد عنها شوية حتى واحنا حامل. يعني وانتي حامل ما تشربيش منها كتير، حاولي تمسكي نفسك عنها شوية. كمان الكحوليات، يعني الكحوليات عموما كلها، والتدخين نبعد قدر المستطاع عن التدخين، او لو انتي مش مدخنة ابعدي قدر المستطاع عن اي حد بيدخن. يعني تحاولي بقدر الامكان ان انت تاكلي الاطعمه المفيده اللي هي الخضروات والفاكهه المفيده بعد غسيلها كويس جدا جدا. وشكرا لكم حبايبي، وبكده الفيديو بتاعي يكون خلص. لو عجبك الفيديو يا ريت تدوس لايك واشتراك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. واي استفسار ممكن تكتبولي في التعليق تحت، او اي موضوع حابة نتكلم فيه تكتبولي في التعليقات تحت وانا هرد عليه فورا. شكرا لكم حبايبي.